ورحمة الله وبركاته، وياكم محمد ليماك. رجعنا وياكم من فيديو جديد ومن مقطع جديد. ويا جماعة، واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شي جديد. شنو يعني جرس التنبيهات؟ جرس التنبيهات تدوس عليه يطلع لك الفيديو، اول ما نزل فيديو يطلع لك اشعار. وتابعوا الفيديوهات مال تحشيش وتابعوا هاي السلسلة من البداية، لا تنسون. وباحث الفيديوهات الجزء الثاني والأول، باعوهن كله تحشيش، وحطوا لايك عليها واشتركوا بالقناة. هسه يا جماعة، بسم الله الرحمن الرحيم، ندخل. يلا، ساحر قاتل land pirate Winsett. يا هسه Winsett لازم نحررها يا جماعة. راح اسوي الفيديو طويل لان راح اسوي الفيديو طويل لان انتم تحابين هذا الشي وتستمتعون. وشكرا على 45 مشاهدة من هذول الفيديوهات. تابعوا الفيديو، وصلوا الفيديو، تابعوا الفيديو للنهاية حتى يعطيني حماس أكثر وأنزلكم فيديوهات أكثر وأكثر وتعجبكم حيل. ويا جماعة، وراح بالفيديوهات القادمة إن شاء الله أسويكم فلوجات، يعني مناطق نروح الزيارة، كل شيء أسوي لكم. هاي القناة أنا خليتها للكل، يعني أسوي لكم حياتي اليومية، ألعابي أشوفكم وياها، وعلى يعني وهم تعليم شلون تلعبون وشلون تطورون نفسكم. ويا جماعة، أول ما تبدون اختاروكم واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خوش أربع عمال. ليش؟ أمود ما يتعبون، أمود يصيرون أقوياء حيل. شوف هسه هذول هجموا، شوف هسه هذول هجموا. ليش يهجمون؟ ليش؟ شوف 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 شوف، هسه راح نقتلهم. ولازم هاي شغلة اللعبة، لازم تحرر مناطق، تحرر مدن. صارت تتفق هاي. لا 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 لا، تعال وين؟ يا الله، هسه هذول ينسحبون، يعني ينسحلون سحل. هسه خلي يصير عندنا اقوى جيش بالعالم. راح اسوي، اذا ما شفت هذا المقطع، هذا المقطع حسه انا مطلعه بالفيديو، باوعه. وهذول كل الفيديوهات باوعهن، خوش. اول ما تكمل هذا الفيديو باوع السلسلات. بس جاي نطور، يعني جاي نطور. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة، اشتركوا بالقناة، اشتركوا بالقناة. إذا وصل هاي اللحظة اشترك بالقناة لأن يعطينا حماس أكثر وأنزل لكم فيديوهات كل يومية. هذا التوقيت كل يومية أنزلكم فيديو، أربع فيديوهات باليوم، ثلاث فيديوهات، فيديوهين، فيديو واحد باليوم. خوش يا جماعة، يعني راح اسويكم السلسلة نار، هاي سلسلة التحشيش حرب، كان تابعوها. يعني إذا ما تتابعها يعني ما يعطينا حماس أكثر حتى ننزلكم إياها، لأن عدد المشاهدات وعدد اللايكات وعدد التعليقات ما يصير عنده حماس حتى ننزلكم كل السلسلات اللي موجودة. يا الله يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله. ماشي يا جماعة، لا تنسى صلي على محمد وآل محمد. كمل الفيديو للنهاية، اشترك بالقناة وحط لايك، اهم شي ان هذني. بس يا جماعة، الله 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 الله، يلا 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 يلا، اشتغلوا اشتغلوا يا عمال. خوش يا جماعة، انا قلت لكم اول ما تبدون حطوكم اربع عمال، خوش، وسووكم جيش ناري، جيش يعني ما حد يقدر له. يعني يا جماعة، انتم كلكم ولد سباع، وانتم يعني انتم صدق زلم اذا اشتركتوا بالقناة. ويا جماعة، شوف هذولا لسه واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، هم ستة واحنا مليون، مليون. كذب، 45 واحد. ليش تكذب على الناس محمد؟ ليش؟ ما عيب عليك؟ يا الله، يا الله، بسم الله، يا الله، بسم الله. أتمنى يصير جيش يعني لا نهائي، يعني يوصل لهنا لهنا يا جماعة. يعني ترى شغلة الفيديوهات حيل صعبة عندي، يعني مثلا مونتاج، يعني أمنتج بالساعتين حتى أطلع لكم الفيديو بجودة حلوة وبجودة محسنة، لأن تعب تعب وكله على مودكم، بس انتم زلم يا جماعة. ويلا، يا الله، يا الله، هاجموا هاجموا، يا الله، يا الله، الله أكبر. يلا هاجموا يا أبطال، هاجموا يا أبطال، يا هاجموا يا أبطال. ايه يا جماعة، ايه يا شباب، ايه. شنو؟ ما لا، ما رجعهم، هم من دم وطيبة. يلا، يا الله، يا الله، يا الله، يلا فلش فلش. واخيرا الفوز، فوز المسلمين يا جماعة. علم المسلمين يرفرف في قمة العالم هنا. عجبكم؟ ها، صحيح، كتبتوا لي بالتعليقات طور ال شو اسمه، طور ال شو اسمه، شنو هاي؟ هاي يا جماعة، آسف قطعت عليكم لأن هاي إعلانات يا جماعة. عندنا أربعة، يعني راح نطور هذا ما جاي تشوفون هذا يا جماعة، هذا قبعة ساحر وقاتل. لا، مو هذا، هاي راح اطور لكم رمح الجندية، الرمح، الدرع، راح اسوي الدرع اثنين والسيف اثنين. ماشي يا جماعة، ويلا يا جماعة، لا تنسون اللايك والاشتراك حتى يحفزني انزلكم فيديو، وان شاء الله هسه راح انزلكم فيديو ورا هذا الفيديو، لان اني متحمس وعندي واس انزل فيديوهات لكم. واشتركوا بالقناة، ديروا بالكم على نفسكم، ومع السلامة.